صح فطوركم. اسمعوا، حبيبنا هذا في يوم من الايام سي بن شيخ ما على بالوش بلي التاريخ راهو يسجل، الدنيا كاع راهي كل شيء موثق، نقدر نجبدوه من الانترنت وكل شيء. يحرم على محرز ويحلل على روحه. اسمعوا هو وش قال في تصريحين متناقضين. 86 انا قلت له ايه ما تزقيليش في ال terrain في 5 juillet، قلت له ما نزيدش نجي بعد ما تكاليفينا les Jeux Olympiques. انا قلت له سعدان ما تزقيلي، ما تعديت عليه او يقول لك ولا كاش نهار. انت ثاني رفضت الالوان الوطنيه. لا لا، حبس إيه الوطنيه. الفريق الوطني عمره ما يترفز، وفريق الوطني كبير على اي لاعب وعلى اي مدرب وعلى اي انسان. دير c'est mon pays، انا quel que soit l'entraîneur، je suis là pour l'Algérie et non pas pour cet entraîneur Petkovic ولا pour X ولا Y. باش تعرفوا سياسة حرام على الناس وحلال عليا انا. انا ندير واش نحب، بصح كي يهضر واحد ولا يغلط واحد نطحكيه، وهذا الشيء déjà ما على بالوش بلي محسوب له ويقعد له في التاريخ. l'essentiel، اللي مش مشترك في القناة يدعمنا باشتراك في القناة ويفعل الجرس باش يوصلوا من عندنا كل جديد.